السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله صباحكم ومساءكم أينما كنتم يا أهل السناب. كيف حالكم؟ نبالي اليوم وفاة الشاعر سعد بن جدلان الأكلبي الثلاثاء تاريخ 26/4. نسأل الله أن يرحمه ويتغمد بواسع رحمته وجميع المسلمين. الشاعر سعد بن جدلان الأكلبي رحمة الله عليه من الشعراء النادرين في هذا الزمن الذين يحملون القصائد الجميلة والموعظة الحسنة. كان الشاعر سعد بن جدلان الأكلبي رحمة الله عليه يحمل الكثير من القصائد التي تحمل الحكمة والموعظة والمفردات الثمينة. كانت قبل وفاته رحمة الله عليه الشاعر سعد بن جدلان هناك أبيات تتكلم عن الموت وعن الرحيل وعن الدنيا. يقول الشاعر سعد بن جدلان الأكلبي رحمة الله عليه: الفوز ما هو فوز كورة وبلوت، ولا شعر ولا مزاين قبايل. الروح مثل المال والمال ساحوت، والموت ما يفرق بقاصر وطايل. هذه نصيحة جد والعلم مثبوت، ولا خير في قول بلي دلايل. غانموا الأوقات والوقت موقوت، الوقت مثل الظل والظل مايل. يلي تخطط لك مشاريع وبيوت في طاعة المعبود كيف انت قايل. نسيت بيت الآخرة وانت مبهوت، ما عاد تنفعك الحيل والتحايل. مجاور لك عالم لكن سكوت، في ساعة فيها تشوف الهوايل. النصح واجب قبل لا يفوتك الفوت، النار يا مسكين تعمل عمايل. قلته وانا مقصر لكن برفع الصوت، يلي تبون الفوز والشك زايد. ولد الشاعر سعد بن جدلان الأكلبي عام 1947، وتوفى في عام 2016 تاريخ 26/4. رحمة الله عليه الشاعر سعد بن جدلان الأكلبي من محافظة بيشة وتحديدا قرية شقيقة، وهو من الشعراء متمكنين من شعر القلطة وشعر العرض الجنوبية والنظم. لغز لكم واضح المضمون، كنه وضوح القمر كنه، جميع الأشياء بهذا الكون الكل ما يقتني عنه. أخوكم الشاعر وليد العمودي.